السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو exportation importation en Excel تاع la liste des articles, la liste des tiers, soit client ou la fournisseur, ou importation d'un fichier Excel في le bon de réception ou la bon de livraison. Donc نبداو بلي articles. هنا نروحو le bouton article. هنا راه عندنا هاد la liste. نروحو le bouton import export. فوالا نكليكي عليه. هايلا اكسبورتاسيون اكسل. هاولا غادي نكسبورتيه، نكليكي نبقى على حساب لي حتى يكمل. هاولا صنع لي لا ليست تاعي سوز اكسل كيما راكم تشوفوا هنايا. وبعد هنا لو فورما تنجمو تستعملوا لوتي تاعنا اكسل. نجو هنايا هادي بور لوبسيون مونيتير، نجمو هنا نكالكولو، نجمو نملتيبليو. دوك هنا مادام راه في الاكسل نجمو نديرو كلشي. دونك دون لو كا وين نبغو نديرو اون امبورطاسيون، دونك هادي سيتي اون اكسبورطاسيون اون امبورطاسيون. لا ريغل تاع لامبورطاسيون هاي لا. الحاجه الاولى نكريو ان فيشي اكسل. هالا نكليكي بلا دروات تاع لا سوري ونشوف هنا وراه الاكسل مايكروسوفت اكسس. هالا فeuille de calcul Excel. هالا article. نلونسو الفيشي اكسل تاعنا هذا. دوك نبلعه. فوالا عندنا لي زارتيكل تاعنا، عندنا ان كود. نقولوا بلي هاد لا كولون الاولى هي الكود، نديرو هكا 1 2 3. هنا غادي نكريو ارتيكل زد 1. فوالا ندير هنايا 1 2. غادي نيفيتو لي 1 2 3 خاطش ديجا في لي كور لي قبل دينا 1 2 3 1 2 4 كوم ارتيكل افيك ريفيرونس ايكيفالونت. دونك هنا غادي ندير 200، ندير هنا 201. دونك هنا نكريو لو ميم ارتيكل هذا. شوف هذا ارتيكل زد 2 202 article Z3 et ainsi de suite. donc كل واحد عنده لي زارتيكل تاوعاه، لي لا ديزينياسيون تاعهم، لو كود تاعهم. نبغي نزيد باغ اكزومبل، نبغي نزيد هنايا بري داشا. هالا ندير هكا بري داشا. هالا ندير هكا. وهنايا سيبوز بلي لا كولون دي هي لو بري دو فونت. هالا ندير هكا 2000 2300 2500. دونك لا ريغل الحاجه الاولى، مادام حنا هنايا عندنا لا ريفيرونس ومن بعد هنا عندنا لا ديزينياسيون لو بري داشا لو بري دو فونت، معناتها هنايا في اللوجيسيال الا قصت في لي كولون على حساب الاكسل تاعنا، على حساب الاكسل تاعنا. دونك الحاجه الاولى اللي عندنا لا ريفيرونس، لا ريفيرونس هي اللي راهي الاولى. لا ديزينياسيون هي الزوجة، لا كولون الزوجة راهي ديزينياسيون نيشان. وعندنا هنايا لو بري داشا لو بري دو فونت. هنايا لاق نحركوهم، نروح هنايا بري داشا نجيبوه ونجو هنا لو بري دو فونت. دونك سا ديبون تانية. الا كان لو طابلو فيه الاكسل تاعكم فيه تي في معناتها بري داشا اور تاكس ولا تي تي سي. دونك هادو كاع ينجم يجيبهم ابار لا كونتيتي. لي كونتيتي ما ينجمش يجيبهم هنايا اللوجيسيال. هنا سوا كونتيتي بار كارطون، نومبر دو كارطون هادي ما يجيبهاش. كونتيتي بار كارطون تنجم تجيبها تامبورتيها بالاكسل. و لامبورطاسيون نجمو نديروها بار فوي. الا كان عندنا بار اكزومبل بليزيور فامي وغادي نامبورتو لي زارتيكل تاعنا في بليزيور فامي. دونك هنا نقول لا فوي 1، نزيدو هنا بلس، نزيدو فاي 2 فاي 3. نجمو نعاودو نسموهم هادو 1 2 3 4 5. نجمو نسموهم بارابور لي فامي لي غادي نكسبورتوهم نامبورتوهم. دونك هنايا مادام رانا استفنا هنا لي كولون على حساب لي كولون اللي عندنا هنا في اللوجيسيال. دونك شا غادي ندير؟ نقلع هادنا، نقلع هادي كونتيتي، نقلع كاع هادو نقلعهم بري دو فونت كونتيتي. نخلي غير لي كولون تاوعي هما 1 2 3 4.
شحال عندنا هنا؟ 1 2 3 4. ونخلي لا بروميير لين فيد، وندير نونجستري لو فيشي تاعنا. صاي ها ولا اونجسترا. الى قنبلعه ميقدرش نخليه محلول، ونخير لا فامي اللي باين امبورتي فيها. باغ اكزومبل هادي لا فامي سي، غادي ندخل نبدلها اسمها، نردها فامي زد على اونجستري، خاطر راني باغي نجيب فيها هادوك لي زارتيكل اللي راهم في لا فوي 1. نجي هنايا ندير هنايا امبورتي اكسل، نشوفو وراه الفيشي تاعنا ها ولا ديسكتوب. عندنا فيشي ها ولا ارتيكل، ونكليكي عليه. هنا اللي قلتها لكم قبيلات، دوك سا ديبون لا فوي اللي باغي نجيبوها بار فامي. حنا في لا فامي زد باغي نجيبو لا فامي 1، وندير كليكي على اوكي. كيما راكم تشوفوا ها ولا راه امبورتاهم لنا كيما راهم، كيما كرييناهم. عندنا دوطخ تيب دامبورطاسيون اكسبورطاسيون اللي هما لي فيشي اكس ام ال، مي ماشي حاجه اللي الواحد ينجم يتحكم فيها. مي الاكسل نامبورت كي ينجم يخدم به. هادي بور لامبورطاسيون اي ليكسبورطاسيون تاع لي زارتيكل. دوك نروحو لي تيار. عندي اون ليست دو كليون ولا اون ليست دو فورنيسور. شا غادي ندير؟ ندير لا ميم شوز. نجي هنايا نكليكي بلا دروات، نكري فيشي اكسل تاعي ولا فوي دو كالكول اكسل، ولا نجي هنايا ديماغي ونحوس على اكسل، ولا نجي هنا تو لي بروغرام ونحوس على مايكروسوفت ونكري فيشي تاعي. نديرو نوفو هنايا، غادي ندير تيير. غادي نسميه تيير خاطر غادي نكري فيه دي فورنيسور اي دي كليون. نلونسي لو فيشي تاعي، نديرو لا ميم شوز كيما لي زارتيكل. هنا نسحقو الكود تيير و ريزو سوسيال. لو سولد ما نجموش نامبورتوه في الاكسل. نجي هنايا الاكسل تاعي، دوك لا كولون الاولى هي كود تيير. نجم نجي هنايا ونكري باغ اكزومبل، حنا هاد لا فامي باغي نكريو فيها لي كليون، وغادي نديرو اون دوزيام فوي نديرو فيها لي فورنيسور. دونك هنا نجي لا دوزيام لين، لا بروميير دايما تكون خاويه، ونكري ان كود. باغ اكزومبل غادي ندير هنايا ان كود، ندير 100، ندير 100 ونكتب هنايا باغ اكزومبل حميد. هنايا باش نزيد دوطر ريفيرونس، باش ما نقدرش نكتب 101 102 103، نجي عند هاد لو بتي بلوس هنايا ونهودها هكا. تشوفوا هنايا هاولا لا قبل هادي الا قلنا حاجه الاولى الا نديرو هكا 101. دونك نديرو هاك، نسيليكسيونو لي دو لين، وبعد هذاك نديروها هكا. شوف راهي انكريمونتي. دونك هادو نمحيهم، خاطرش لو كود اللي لاقي يكون مكتوب هنايا سوا في لي زارتيكل ولا في لي تير ما يقدرش يكون اكزيستي في اللوجيسيال، سينو ما غاديش امبورتي، غادي يلقاه بلي كاين ديجا. صح هذا حميد. نجمو نزيدو هنايا نديرو سمير. لكن عندنا نيميرو التليفون والفاكس وكاع نجمو نزيدوهم. يسوفي هنايا نزيدو باغ اكزومبل هنايا تليفون، نزيدو فاكس. المهم لي كولون اللي نزيدوهم هنايا الى يكونوا كيما لي كولون اللي هم في الاكسل. كود تيير، ريزو سوسيال، زدنا هنا تليفون، نزيد هنا تليفون. فوالا سي بون. نبغي نزيد ليميل، نبغي شوف اي كولون نبغي نزيدها. المهم الا تكون خارجه هنايا في الانترفاس ونعمر هنا يكونوا ايدونتيك. صح هادو غادي نزيدوهم في لاليست دي كليون. حنا دوك باغي نزيدو وحدين في لاليست دي فورنيسور. هنا مدينا 101 صاي. دوك هادو داهم اللوجيسيال. نجمو حنايا باغ اكزومبل نبدو ب 300 هكا. صا ديبون شحال عندنا ملي كليون، شحال عندنا ملي فورنيسور. نديرو لا ميم شوز. ندير هنايا 301، نسيليكسيوني هادو في زوج، ومن بعد نجي هنا لو بتي كاري هذا اللي هنا، ونقعد دارك بلا سوري بلا غوش ونهود. هاولا يعطيني دي كود وحدهم.
دوك هنايا نعطو الفورنيسور تاعنا نعطوه اسمه نقولو علي. دوك هنايا في لافوي 1 دخلنا لي كليون تاعنا بيهم بالتليفون، وهنايا دخلنا غير لو نون لو كود ريزون سوسيال والاسم تاعه. دوك شا غادي ندير هنايا؟ غادي نبلع لا فونيتر الاكسل تاعي، نجي هنايا رانا في كليون، نكليكي على لو بوطون امبورتي اكسل، توجور راني هنايا في مي دوكيمون ديسكتوب، نجي هنايا نحوس على الفيشي تاعي اللي كريته تيير، ندير دوبل كليك. هنايا نقول له كان جا فورنيسور نقلع هادي ونكتب دو، دوك عندنا كليون ندير اوكي. ها فوالا جابهم لي في زوج سون بروبليم، ما خرج لي حتى ميساج ديغور. دروك باين امبورتو من لو ميم فيشي لا ليست دي فورنيسور، نعاود نكليكي على امبورتي اكسل. يلا سمحوا لي غلط هنايا، ندير امبورتي اكسل، نروحو تيير، نمحي هادي دو اون وندير دو. هلا اوكي. ما جابهليش. نشوفو علاه. ندخلو الفيشي تاعنا. اختي راني دايره في لا تخوازيام لين، شتو علاه ما تمشاش؟ حنا دايما نبدو من لا دوزيام لين. صاي نعاود اونجستري نخرج، نعاود لونسي لوجيسيال، امبورتي اكسل تيير فوي 2. ولا جابه لي علي كود تيير وعلي. هذه لامبورطاسيون تاع لي تيير و لامبورطاسيون تاع لي زارتيكل. دوك نشوفو اون امبورطاسيون في الانفونتير باغ اكزومبل ولا في البون دو ريسبسيون. السيد كان يخدم شحال من عام في الاكسل و بغا يفوت للوجيسيال، من ظهره كان يخدم في الاكسل. دوك هنايا غادي تسهل عليه لامبورطاسيون، ما يعاود يسيزي والو، كلشي يجيبه واجد. دوك مادام حنايا في لا ليست دي زارتيكل جبنا لي زارتيكل تاوعنا، دوك وكان عندك لانفونتير في فيشي اكسل، عندهم لي ميم كود اي لا ميم ديزينياسيون في الاكسل. هنا شا ندير باش نعمر الستوك تاعهم لا كونتيتي؟ هنا كان نعاود نجي هنايا نافيشي لا كونتيتي تاعنا، كونتيتي ها هي لا كونتيتي. اوكي شوفوا راهي زيرو. شا ندير باغ اكزومبل دون لو كا وين ان انفونتير، نجي هنا ستوك، هنا نجي هنا انفونتير، ندير نوفو. هنا لا ميم شوز، هنا لق نجيبو حنا هنا اللي يهمنا لا ريفيرونس لا ديزينياسيون و كونتيتي فيزيك. الانفونتير يندار بالبري داشا، معناتها اش ندير؟ نروحو الفيشي اكسل تاعنا، حنا هذا هما لي بري داشا، نقلعو منه لي بري دو فونت و نونجستري. ولا غادي نستعمل لو ميم فيشي اكسل. دروك نجي هنايا ديفير وندير امبورطاسيون اكسل، ارتيكل لا فوي، ندير لا فوي هادي. شو ما تمشالناش علاه. دوك هنايا انا شا نديرو؟ نقدر نروحو ليكسل تاعنا، نقلعو منه مام، نخلو لا ريفيرونس و لا كونتيتي فيزيك، هذا مكان. ومام هنا تستاف نعاود نبدله، على خاطرش لا ريفيرونس هي اللي غادي تجيب لا ديزينياسيون وحدها. دوك اوتوماتيكمون نعطوه غير لا ريفيرونس و لا كونتيتي تاعنا. نبلع الاكسل تاعي، نعاود نجي هنا وندير امبورطاسيون اكسل، فوالا ارتيكل. فوالا فاي اون. ها كيما راكم تشوفوا دروك جابهم وحده، هاولا وجاب لا ديزينياسيون وحدها. ها لو ستوك تاعنا كملنا اونجستري، نخرج نروح لا ليست دي زارتيكل، نكليكي هنا عاود نولي لهنا ولا ندير افريشير. ها ما راكم تشوفوا لو ستوك انا جبناه من الفيشي اكسل. نجمو نديروها مام في البون ليفغيزون، ان بون ليفغيزون نجمو نديرو اون امبورطاسيون اكسل. شاولا كيما هضرنا هنايا شا نديرو؟ هنا نافيشو ريفيرونس هي الاولى،
ونديرو لا كونتيتي هي الزوجة، وفي الاكسل تاعنا هنايا نقلعو هاد لي كونتيتي، خاطر تشوفو هنا ريفيرونس ومن بعد كونتيتي. دونك هنا نبدلو باغ اكزومبل حنا السيد غادي هاد الكليون غادي نعطوه 6 يدي 10 من هذا ويدي 15. ايوا نونجستري الاكسل تاعي. سمحوا لي راني نستعمل لو ميم فيشي اكسل، مي نتوما تنجمو ديرو بليزيور اكسل. ندير انجستري، نجي هنايا ديفير وندير امبورتي ارتيكل فeuille 1. ها فوالا شوفوا لا ريفيرونس جابها لي بها بلا كونتيتي و بلا لا ديزينياسيون. ندير انجستري، نخرج، نعاود نجي لارتيكل تاعي ندير افريشير، شتو لي كونتيتي تبدلوا. دروك غادي نشوفوا ثاني اون اكسبورتاسيون تاع لو بون تاعنا. هاولا عندي هنايا دي بون، هاولا هذا يوسف تاع بون درناه قديم وباغي نخرجها سوز اكسل. نجي هنايا ça dépend le modèle اللي راني باغي نخدم بيه، نديرو باغ اكزومبل موديل 1. نجي هنايا لو بوطون امبريمي ولا امبريمي دون ان فيشي، ونجي هنا ونخير نهود قاع تحتها. راكم تشوفوا هنا عندنا اكسل، هذا اكسل اس اكس وهذا اكسل اس. دونك هذه سي لي ديفيرونت فيرسيون تاع الاكسل برك. دونك هنايا دوني غادي يدي لو طابلو كاع كيما راه. دوني استغفر الله، دوني غادي يدي غير لا بارتي ديزينيا ارتيكل. رابور غادي يدي كلش. غادي نديرو ان تيست، غادي نسيو ندو رابور. ها فوالا نقول له يدير هنايا في البيرو ديسكتوب. ها فوالا اكزومبل BL 01. اولا نقول له يحله مور اللي يكمل كيما راكم تشوفوا. ها ولا جابه ومن بعد نجمو تموديفوه، مي زعما ماشي حاجه شويه صعيبه. مي كاين اللي معليش يقول لك عاد نديه كيما هكا ونزيد نموديفيه. هذا موديل اللي يدي كلش. نسيو هنايا لو موديل اللي يدي غير لا بارتي ارتيكل. نجيو هنا او ليو دو رابور نديرو دوني. نجي هنايا ديسكتوب لا ميم شوز، ندي اكزومبل BL نيميرو 2 ونحله. راك تشوفوا دالي دوك غير لي زارتيكل، دالي غير لا كولون، دالي غير هادي، غير هاد لا بارتي اللي في الوسط.